السلام عليكم خاوتي، صباح الخير. اليوم رحلة لمكان بعيد جدا واللي هي تيكي جدا، كما راكم تشوفوا معنا جبال ملهيه، الثلج كامل ملهيه، باش نروحوا نديروا جولة في تيكي جدا ونعقبوا فيها نهار كامل ان شاء الله وتكون اجواء مليحة. المهم خليكم معنا وكي نوصلوا راح تشوفوا معنا كل شيء. شوفوا معنا اخوتي، وصلنا لتيكي جدا ولكن مازال ما وصلناش للبلاصه اللي فيها الثلج. فريمون الثلج يكون فيها مليح بزاف، كما راكم تشوفوا اجواء مليحه، الثلج مهور هنا، شجر، طبيعه، بلاصه ما شاء الله. تيكي جدا روعه وقمه. المهم باش تشوفوا معنا مناظر جميله بزاف وتستمتعوا بها خليكم معنا. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. بلاصه ما شاء الله بزاف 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 شابه. تيكي جدا او جبل تيكي جدا يعتبر ثالث اعلى قمه في الجزائر، مكان جميل ورائع جدا. شوف في الصيف تيكي جدا مليح، في الشتاء تيكي جدا روعه، يعني في كل الفصول والاوقات تيكي جدا تستحق الزياره بالنسبه للناس اللي حبوا يشوفوا الطبيعه واللي حبوا يتجولوا واللي حبوا يريحوا بالهم واللي حبوا يبعدوا على الضوضاء والناس والغاشي. هنا مكان جميل ورائع بزاف، ننصحكم بزيارتها في اقرب وقت. تيكي جدا ما شاء الله بلاصه شابه، راح نخليكم تشوفوا وتتمتعوا بالاجواء كلها هنا في تيكي جدا. رجل الثلج، كيفية صناعة رجل الثلج بهذه الطريقة سيدتي سادتي، ونزيدوا شوية ثلج. لا ما طيحش او جامد، باسكو صبت عليه شتا. رجل الثلج بتاع الغلابة هذا يسموه.
هادو ما كسرناهمش من الشجر، لقيناهم طايحين وحدهم، احنا ما نخربوش الطبيعة، هادو باش يكونوا قام متشابهين. وناقصتها حاجة، ناقصتها حاجة، مش ناقص كاين هنا الفحم، شوية الفحم نقولو هنا عيب، وهنا عيب، وهاد الفحم هادي نديروها له فم، واجد ما نديرولوش، نديرولو وسيم. هذوك حواجب دعاوي الشر، هذوك اللي ينحيو حواجبهم يتراسيهم بالستيلو كيما هكا يجيو خط كيما راكم تشوفوا، ديروا له بوني. ذيس رجل الثلج كيما راكم تشوفوا معايا، صافي شويه هكا، لايكيو بارطاجيو، شقينا اللي جاكم. شوفوا البرد راهو بارد مقلاصي. المهم ان شاء الله تمتعتوا واستمتعتوا كما راكم تشوفوا الطبيعه، بلاصه شابه مانيفيكوس. Oh!